في ساعات الظلام من فجر 19 من مايو عام 2016 وفوق مياه البحر المتوسط الشاسعة، كانت رحلة مصر للطيران رقم 804 تحلق على ارتفاع 37,000 قدم. لاحت أنوار القاهرة في الأفق واعدة 66 روحاً على متنها بالعودة إلى ديارهم. وخلال دقائق معدودة ستتحول هذه الرحلة الروتينية إلى واحد من أكثر ألغاز الطيران حيرة. ما الذي حول هذه الرحلة العادية إلى مأساة؟ هل كان عطلاً فنياً كارثياً؟ أم عملاً خبيثاً؟ أم شيئاً آخر تماماً؟ كانت الإجابات مبعثرة في قاع البحر بين شظايا المعدن والذكريات، تنتظر اكتشافها. في مساء 18 من مايو عام 2016 كان مطار شارل دو غول في باريس يعج بنشاطه المعتاد. تحت سماء الربيع الدافئة كانت رحلة مصر للطيران رقم 804 تقف في محطة الانتظار، تخضع لتجهيزاتها النهائية للرحلة إلى القاهرة. كانت طائرة الإيرباص آي 320 المخضرمة في عبور البحر المتوسط مرات لا تحصى تتألق تحت أضواء المبنى. وصل قائد الطائرة محمد سعيد علي شقير البالغ من العمر 36 سنة، وهو طيار متمرس بخبرة تتجاوز 6200 ساعة طيران لإجراء فحوصات ما قبل الرحلة. وإلى جانبه كان مساعد الطيار محمد أحمد ممدوح أحمد عاصم بخبرته التي تبلغ 2700 ساعة طيران. معا كان عليهما قيادة الطائرة عبر سماء الليل في مسار يعرفانه جيدا. بينما بدأ الركاب في الصعود كان المشهد عاديا للغاية، رجال أعمال ينهون مكالماتهم الأخيرة، سياح يتحدثون عن مغامراتهم المرتقبة في مصر، وعائلات تستقر في مقاعدها. كان من بينهم 15 راكبا فرنسيا و30 مصريا وعراقيان ومواطنون من جنسيات مختلفة، لكل منهم قصته الخاصة وسببه الخاص لركوب هذه الرحلة الليلية إلى القاهرة. في الساعة 11:09 مساء بالتوقيت المحلي أقلعت الرحلة 804 في ليلة باريسية صافية. كان الطقس مثاليا والطائرة تستجيب بشكل طبيعي، وجميع الأنظمة تظهر باللون الأخضر. لم يكن أحد يعلم أن هذا الإقلاع الروتيني سيكون بداية واحد من أكثر ألغاز الطيران إثارة للحيرة. كانت طائرة إيرباص آي 320 التي نفذت الرحلة 804 من الطائرات الموثوقة في أسطول مصر للطيران. خدمت الطائرة التي تحمل رقم التسجيل SUGCC شركة الطيران بإخلاص منذ عام 2003، مسجلة أكثر من 48 ألف ساعة طيران خلال أكثر من 26 ألف رحلة. من منظور الطيران كانت في أوج عطائها، ناضجة بما يكفي لإثبات موثوقيتها، وحديثة بما يكفي لتكون مجهزة بأحدث ميزات السلامة. ولكن تحت هذه الموثوقية الظاهرية كان هناك نمط مزعج. ففي الأشهر التي سبقت الحادث شهدت طائرة الرحلة 804 3 عمليات هبوط اضطرارية تطلبت تدخلا فنيا كبيرا. وفي أعقاب هذه الحوادث وضعت أقنعة الأكسجين في الطائرة في إعدادات الطوارئ، وهو اختيار التكوين الذي أثبت لاحقا أهميته البالغة. قبل ساعات فقط من الرحلة أكملت نفس الطائرة سلسلة من الرحلات الروتينية من القاهرة إلى أسمر في إريتريا، ثم العودة إلى القاهرة، ثم إلى تونس، وأخيرا إلى باريس. وأجرى الطاقم الأرضي في كل محطة فحوصاتهم المعتادة. وبينما تم منح الطائرة الإذن للطيران، أثيرت أسئلة لاحقا حول دقة هذه الفحوصات نظرا لعمليات الهبوط الاضطرارية الأخيرة. مثل جميع طائرات الإيرباص آي 320 كانت طائرة الرحلة 804 مصممة بأنظمة احتياطية متعددة، خطط بديلة للخطط البديلة. كانت أجهزة الكمبيوتر المتطورة للرحلة
قادرة على اكتشاف المشاكل والاستجابة لها قبل أن تصبح حرجة. ومع ذلك، حتى أكثر الأنظمة تطوراً يمكن أن تتعرض للخطر بسبب سلسلة من المشكلات التي تبدو بسيطة والتي تظهر في أسوأ لحظة ممكنة. طارت الرحلة 804 عبر أوروبا بسلاسة في سماء الليل. قاد الكابتن شقير الطائرة جنوباً عبر المسار المألوف، مسار سيأخذهم عبر إيطاليا ثم فوق البحر المتوسط. خفتت أضواء المقصورة واستقر معظم الركاب للرحلة التي تستغرق ما يقرب من 4 ساعات إلى القاهرة. في 1:48 صباحاً لاحظ مراقبو الحركة الجوية اليونانيون دخول الطائرة إلى مجالهم الجوي. لم يكشف اتصالهم الروتيني مع طاقم الطائرة عن أي شيء غير عادي. كان صوت الكابتن شقير هادئاً ومهنياً وهو يؤكد كل تعليمه. كانت الإيرباص تحلق بثبات على ارتفاع 37,000 قدم تماماً حيث يجب أن تكون. مرت الرحلة فوق جزيرة كارباثوس اليونانية متجهة بثبات نحو نقطة التسليم بين مراقبة الحركة الجوية اليونانية والمصرية. أظهرت تقارير الطقس ظروفاً صافية، لا عواصف ولا اضطرابات جوية. استمرت أنظمة الطائرة في العمل بشكل طبيعي، مرسلة رسائل آلية منتظمة إلى قاعدة الصيانة التابعة لمصر للطيران عن طريق نظام توجيه وتقرير الاتصالات. نظام توجيه وتقرير الاتصالات للطائرات هو نظام ربط بيانات رقمي يستخدم في الطيران لنقل الرسائل بين الطائرات والمحطات الأرضية، غالباً عبر شبكات موجات الراديو أو الأقمار الصناعية. تم تطويره في أواخر السبعينيات ويعمل على برمجة العديد من الاتصالات مثل تحديثات الحالة، بيانات الأداء، وتعديلات خطط الطيران، مما يقلل الحاجة إلى الاتصال الصوتي التقليدي. هذه اللحظات العادية من الرحلة والتي كانت غير ملحوظة في ذلك الوقت ستصبح قريباً آخر الدقائق السلمية المعروفة للرحلة 804. بينما كانت الطائرة تقترب من المجال الجوي المصري، لم يكن لدى أي شخص على متنها أي فكرة على أنهم يطيرون نحو مصيرهم. في 1:22 أجرت الرحلة 804 آخر اتصال روتيني مع مراقبة الحركة الجوية اليونانية. كان صوت الكابتن شقير واضحاً ومهنياً. MS 804 العمليات عادية، طابت ليلتكم. بدا كل شيء طبيعياً وهم يستعدون للاتصال بالمراقبين المصريين. في 1:22 ومضت أول رسالة آلية من نظام جمع وإرسال تقارير الاتصالات في الطائرة. دخان في المرحاض. وخلال ثوان جاء تحذير آخر، دخان في الأجهزة الإلكترونية. كشف مسجل بيانات الرحلة لاحقاً عن تصاعد حالة الطوارئ في قمرة القيادة مع تتابع أعطال متعددة في النظام. تروي اللحظات الأخيرة للطائرة قصة صراع يائس. بينما امتلأت قمرة القيادة بالدخان، أظهرت بيانات الرحلة محاولة الطيارين الحفاظ على السيطرة. انحرفت الإيرباص يساراً مائلة بزاوية 90 درجة قبل أن تنحرف فجأة يميناً في دورة كاملة. أظهرت قراءات الارتفاع الهبوط المرعب. من ارتفاع 37,000 قدم هوت الطائرة بمعدل تحدى إمكانية استعادة السيطرة. مثلت آخر رسالة من نظام جمع وإرسال تقارير الاتصالات في 1:29 نهاية جميع الاتصالات. أظهر الرادار آخر أثر للرحلة 804 على ارتفاع 15,000 قدم ولا تزال في هبوط حاد. وبعد لحظات ابتلع البحر المتوسط كل دليل على ما أصبح واحداً من أكثر كوارث الطيران إثارة للحيرة. عندما استعاد المحققون لاحقاً مسجلات الرحلة، أكدوا اندلاع حريق في القسم الأمامي من الطائرة. لكن القصة الكاملة لتلك اللحظات الأخيرة والكلمات الدقيقة المتبادلة بين الكابتن شقير والضابط الأول عاصم وهما يكافحان لإنقاذ طائرتهما تظل مختومة في الملفات الرسمية.
لم يكشف ضوء الفجر الأول من 19 مايو سوى عن مياه خالية. خلال ساعات انطلقت عملية بحث دولية غير مسبوقة. تقاربت طائرات المراقبة الفرنسية والطائرات اليونانية والسفن البحرية المصرية وحتى الطائرات التابعة للبحرية الأمريكية على موقع التحطم المشتبه به على بعد حوالي 180 ميلا شمال الإسكندرية. مرت 30 يوما قبل أول تقدم ملحوظ. في أعماق البحر المتوسط وعلى عمق يقارب 10,000 قدم التقطت السفينة الفرنسية جون ليث بريدج أول إشارة رنين من الصندوقين الأسودين للطائرة. امتد مسار الحطام عبر حقل شاسع تحت الماء يروي قصة تحطم كارثي. أشعل استرداد مسجلات الرحلة الأمل في الحصول على إجابات. كشف التحليل في مختبرات مكتب التحقيق والتحليل لسلامة الطيران المدني الفرنسية عن أدلة حاسمة. رسائل آلية تشير إلى وجود دخان في المرحاض الأمامي وحجرة الأجهزة الإلكترونية، تبعها أعطال متعددة في النظام. والأكثر إثارة للقلق كان العثور على آثار مواد متفجرة على رفات الركاب. ومع ذلك نازعت السلطات المصرية في هذه النتائج مع استمرار تركيزها على الأعطال الفنية. أخذ التحقيق منعطفاً دراماتيكياً عندما استخرجت الروبوتات البحرية قطعاً من نوافذ قمرة القيادة الملتوية والبلاستيك المنصهر. كشف التحليل المخبري في باريس عن أنماط ضرر تتوافق مع حريق شديد وسريع، لكن مصدر الاشتعال ظل متعذر التحديد. بدا كأن كل قطعة من الحطام تثير أسئلة أكثر مما تقدم من إجابات. وفي عام 2022 سلط تقدم كبير في التحقيق ضوءا جديدا على السبب المحتمل للكارثة. اقترح الخبراء الفرنسيون نظرية مذهلة. ربما كان الجمع بين سيجارة مشتعلة في قمرة القيادة وتسرب من أقنعة الأكسجين التي تم ضبطها على وضع الطوارئ بعد حوادث سابقة هو السبب في اندلاع الحريق. تتوافق هذه النظرية مع نمط اكتشاف الدخان والانتشار السريع للحريق عبر الجزء الأمامي من الطائرة. اكتسبت الفرضية مزيداً من المصداقية، حيث لاحظ المحققون أن سياسات التدخين في قمرة القيادة في مصر للطيران كانت أقل صرامة من العديد من شركات الطيران الأخرى في ذلك الوقت. إن اندماج هذه العناصر، أقنعة الأكسجين المجهزة للطوارئ من الحوادث السابقة، إمكانية وجود سيجارة مشتعلة، ووجود أكسجين إضافي، رسم صورة لكيف أن دمج مجموعة من العوامل البسيطة قد يؤدي إلى سلسلة من الأحداث الكارثية. خلف البيانات الفنية وتحليل الحطام يكمن القلب الحقيقي لهذه المأساة. 66 قصة انقطعت فجأة. في باريس والقاهرة ومدن حول العالم انتظرت العائلات أخباراً لن تجلب لهم العزاء. كان من بين الركاب جويل بلو، مصورة فرنسية عائدة من معرض، وأحمد هلال، رجل أعمال مصري كان قد حضر للتو حفل تخرج ابنته في باريس، وبيير وكونتان هيسلوان، أب وابنه مسافران معا في رحلة غوص. في الأيام التي تلت التحطم أصبح المبنى رقم 3 في مطار القاهرة مكاناً للتجمع العفوي للعائلات المفجوعة. أمهات يتشبثن بصور أطفالهن، زوجات يحملن جوازات سفر أزواجهن. الجميع ينتظرون تحديثات بدت تصل ببطء شديد. أصبح مركز الأزمات في مصر للطيران ملاذاً ومكاناً للحزن المشترك. واجهت عائلات أفراد الطاقم ألمهم الخاص. سارت ابنة الكابتن شقير على خطى والدها، حيث كانت تتدرب لتصبح طيارة. وكان الضابط الأول عاصم قد تزوج حديثاً مع خطط لتكوين أسرة. تحدث زملاؤهم في مصر للطيران عن مهنيتهم وتفانيهم ووداعهم الصباحي العادي الذي تبين أنه كان الأخير. بالنسبة للعديد من العائلات عمق غياب الإجابات الكاملة ألمهم. شكل بعضهم مجموعات دعم يتشاركون ليس فقط حزنهم ولكن أيضا تصميمهم على كشف الحقيقة. العائلات الفرنسية والمصرية الموحدة في الخسارة
ضغطت على حكوماتها لمزيد من الشفافية ومزيد من التحقيق ومزيد من اليقين حول اللحظات الأخيرة لأحبائهم. بعد سنوات من سقوط الرحلة 804 في البحر الأبيض المتوسط، لم يكن ما ظهر فشلاً كارثياً واحداً، بل سلسلة من الأحداث المترابطة والإغفالات. وقد سلطت نتائج التحقيق الفرنسي لعام 2022 الضوء على كيف يمكن لقرارات بسيطة على ما يبدو التكوين الطارئ لأقنعة الأكسجين والسماح بالتدخين في قمرة القيادة أن تتحد لتؤدي إلى نتائج مدمرة. لقد أدت استنتاجات التحقيق إلى تغييرات كبيرة في بروتوكولات سلامة الطيران. لم تعمل شركات الطيران في جميع أنحاء العالم على تعزيز أنظمة الكشف عن الحرائق وبروتوكولات إنذار الدخان فحسب، بل فحصت أيضاً إجراءات تتبع الصيانة، وخاصة فيما يتعلق بإعدادات المعدات الطارئة. خضعت العلاقة بين قرارات الصيانة الروتينية ومخاطر السلامة المحتملة لمراجعة مكثفة، كما دفعت الكارثة إلى التركيز المتجدد على سياسات قمرة القيادة. وضعت العديد من شركات الطيران سياسات أكثر صرامة بشأن عدم التدخين، مدركة كيف يمكن للمخالفات البسيطة على ما يبدو أن تتحد مع عوامل أخرى لخلق مواقف كارثية. ومع ذلك ربما يكمن التأثير الأكثر عمقاً للرحلة 804 في توضيحها لكيفية أن الكوارث الجوية نادراً ما يكون لها سبب واحد، مثل قطع أحجية معقدة، الهبوط الاضطراري السابق، وإعدادات قناع الأكسجين، واحتمال إشعال سيجارة تبدو وكأنها غير ضارة بمفردها، ولكنها مجتمعة خلقت سلسلة مأساوية من الأحداث التي أودت بحياة 66 شخصاً. اليوم في مكان ما من المياه شمال الإسكندرية لا تزال أجزاء من الرحلة 804 راسية على قاع البحر الأبيض المتوسط، كتذكير صارخ بأن سلامة الطيران لا تعني القرارات الصغيرة ولا الإغفالات البسيطة ولا الإجراءات غير المهمة. وفي الأعلى تواصل الطائرات تتبع مساراتها عبر سماء الليل بين باريس والقاهرة، حاملة ركابا جددا وقصصا جديدة والدروس المستفادة بثمن باهظ للغاية. في النهاية نسأل الله الرحمة لأرواح الضحايا، وأن ينزل السكينة والطمأنينة على قلوب أهاليهم وأحبائهم. وبهذا نكون قد وصلنا إلى ختام حلقتنا اليوم، ونتمنى أن نلقاكم في حلقة جديدة قريبا. إلى اللقاء.